في القلب مشاعر أخفيها، قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها، ستكون بأيامي فرقا، فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا ملاح وبصحة وعافية. اليوم راح نشارك معاكم واحد الأمر بزاف مهم في المشاكل الصدرية، سواء كان الربو ولا سيرتو الربو، سيرتو اللي عندهم الضيقة واللي عندهم المشاكل هذوك تاع السعلة، يوجعهم صدرهم، يعني المشاكل الصدرية بصفة عامة. واش نسحقوا في هذه المكونات؟ نسحقوا عسل يكون طبيعي، من الافضل يكون جبلي ولا تاع السدر ولا تاع الكاليتوس، ونسحقوا كذلك هدايا الدهان الطبيعي البلدي، بصح وشنو ماشي على الحرارة، على البرودة. اسمعوني مليح، اذا كان عندكم على الحرارة لازم يكون قديم، حتى 3 سنين ولا. اما هذا تاع البرودة فهو اللي نسحقوه، هذا قريب عامين في عمره، هذا تاع البرودة. دوك واش ندير انايا؟ هذا تاع البرودة طبعا يجي مالح، ما يجيش كيما تاع الحرارة. داك تاع الحرارة يجي بنين نديروا به الحلويات وكامل، هذا لا، هذا نقدروا نطيبوا به بصح ما نديروش به الحلويات. وهذا معمر بالبروبيوتيك، معمر بزاف بالبروبيوتيك، وعنده ريحته ما تجيش كيما الدهان الاخر. نجبد شويه من هذا الدهان، ما شاء الله، بسم الله، شوفوا. درت 3 ملاعق تاع الدهان، دوك نفرغ فيهم ماء معدني. اذا راني فرغت الماء المعدني كيما راكم تشوفوا، ونسيي نعبز هذاك الدهان مليح كيما كي نغسلوا الزبده، كيما وريت لكم في الفيديوهات في القناه. اذا هكذا نغسلوه عده مرات. هو ما يروحلوش الملح 100%، ولكن نحولوا هذاك الملح اللي بزاف، هكذا يولي شغل متقبل في الذوق. نحول الملح اللي بزاف، خاطر شو هذا راهو محفوظ بالملح البحري. اذا نحينا له الملح اللي بزاف بالماء المعدني. دوكا نضيف العسل، نجيب ملعقه كبيره من العسل. طبعا تقدروا تحضروا كميه كبيره، ماشي شرط تستعملوا هكذايا باليوم، معناتها وجدوا نتوما باللاره وبداو تستعملوها حتى تبراو ان شاء الله. مليح هاد المكونات وندوق، اذا نزيد شويه عسل ولا يكفي. دوك انا ما نقدرش نخدم بيد وحده، وعلى بالكم بلي تكسر لي تريبود ديالي في زوج، يعني حامل الهاتف. دوكا نخلطهم مليح ونرجع لكم. خلطته دقته، راح نزيد له شويه فقط من العسل، بسم الله. اذا نخلط الامر هذا ولك كيفاش يجي، ها ويجي لذيذ. فقط قلت لكم غسلوه من الملح خاطرش مملح، غسلوه بالماء المعدنيه خاطرش سينو يموتوا كاع البروبيوتيك اللي راهم تما. لو كان نديروا بماء الحنفيه ولا ماء فيه الكلور، غسلوه ماء معدني ولا ماء مغلي، وراح يولي على هذا الشكل هدايا. وتاكلوا ملعقه في الليل كي تجوا ترقدوا، وملعقه الصباح على الفراغ، واحد الاسبوع هكذاك. هو على اية حال من الايامات الاولين تبداو تحسوا الفرق. وشنو على بالكم الحاجات الطبيعيه تدي شويه وقت باش تخدم مليح. راكم رايحين تحسوا بتحسن رهيب في المشاكل الصدريه. وسورتو هذيك السعله، هذيك اللي توجع، هذيك السعله الناشفه وكاع اللي تخرج من الصدر، راح يكون مليح بزاف ليها هذا الخليط هدايا. نتمنى ان شاء الله الوصفه هذه تاع اليوم تعجبكم، بزاف مفيده هذه، يعني من بكري هذه الامر هذا ماشي جديد. سقسوا جداتكم ولا امهاتكم اذا كانوا كبار في السن، سقسوهم بكري كيفاش كانوا يستعملوا الدهان في الامور تاع الصدر والسعله. تنفعكم وتنفع اطفالكم كذلك. نشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر. نقول لكم استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.